صلوا عليه تربحوا. خاوتي يمكن نحبسوا هنايا باش الفيديو ما يطولش، راهي 8 دقائق خاوتي. نحب ندير 8 دقائق خاوتي باش الفيديو ما يطولش ان شاء الله. نكملوا هذه ونروحوا ان شاء الله. صلوا عليه تربحوا. A6 هذه limousine sport، هذه 42,000 اورو خويا العزيز، 208 252 PS، 42,000 كيلومتر، 2021. هاي الساعة 42,000 اورو اللي هو خاوتي، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، 42 مليون مغربية و840 مليون، 840 مليون جزائرية و120 مليون تونسية. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم خاوتي درنا لكم غير بعض السيارات، نزيد نديروا شوية سيارات منها، لكن نديروه في vlog اخر ان شاء الله خاوتي باش ما ال vlog ما يطولش ويسمط. المهم صلوا عليه، نحبكم في الله، ضرب الله يدعم خوك ان شاء الله. ما كونش ديرونجيناكم بالهضره. هذه شوية في واش كاين في قلبي ملي قلت لكم. مع انت تسمع، يمكن انت تسمع الهضرة في ال vlog يمكن ما يعجبكش الحال، تقول هذا علاش هو يحكي لنا. وانايا يجوني يوميا 50,000 message نفس السؤال اللي قلقني. المهم ربي يحميكم ويحفظكم، يعطيكم الخير، تهلاو في روحتكم، صلوا على رسول الله، اضرب الله يدعم خوك، ونتلاقاو في ساعة زينة يا ناس الزينين، والى الملتقى ان شاء الله. السلام عليكم.